رجعنا مرة ثانية ورافعين دراية النصر على تبني ورق الغار وقلنا فيها اختصر كتيبة انت امامي ان يكون دقيقة وربي ما انزل باقوى ما عندي انا لشقى لك عمالك تاخذ الرجال من ايدنا تبرم في اول زمان اول حول تعال يا ابن القحبة اعمل لك حكم ابادة سبي اصبحت تسك عبارة عن وسادة احط كروبك امامي واستعمل اعادة يا اخي انا مختصر لكن كروبك راح يتفجر يا اخي لا تمسك مايك لانه كلامي بدأ يقذف من زب الانيق اشكالك بالرومات انا راح اضلنيك على اساس انت كذيبا ماني شايف الفوتيك على مجرى هذا الحال اعمل لكم الدليل من اول ما دخلت وانت مزبيت تستفيق مريد جيتك انا لشدك اذنيك ما تعرف مين خصمك مزعج بيك تغز يا ابني القحبة وعارف انه زب فيك راح ارجع ذكرياتي انا لاجل اربيك امامنا كذيبة مضيع من الزريبة حطمنا مشاعر والشعر من رقيقة دول اسكتر ثاني راح كون معك نادي زب الله قروبك يا حبيب اصبح امامك حامي استقبل هالمعاني وعارف انك راح تعاني من وجود بالروم ها وقولوا لا القحبة مزعج من مكون انا حكيت لك يا مرير على فنك انا عايب لانه زبي يا مرير اصبح لي كتيبة دايب انتم ما تستحوا دخلتوا على خسارة عشان كنت تطولوا علينا ما تفوزون مهما رومك حاولوا ارمي تكون نكشن.